السلام عليكم، تحياتي سيادة الرئيس. طبعا باسمي وباسم المنتخب، إدارة ولاعبين جميعا، نهديك الفوز إلك وللشعب السوري كلياته، والشباب وعدوا ووفوا، وإن شاء الله القادم أفضل بإذن الله تعالى، وكل مباراة إن شاء الله يهدوك الفوز. السلام عليكم سيادة الرئيس، كيف الحال؟ الله يسعدك. الحمد لله بخير، طمني عنك. شو هالجول الحلو هذا؟ ايه بفضل الله، بفضل الله، والشباب ما قصروا اليوم. يعني فرحتوا السوريين كلهم، يعني السوريين بتعرف كل يوم هلا ما شاء الله افراحهم كثير. اكيد. فمحتاجين كثير من النشاطات حتى يعوضوا عن الخسارات اللي خسروها. سيادة الرئيس، انت بتعرف كرة القدم هي يعني كثير مهمة بالشعوب يعني، وتعرف انت هي عنصر كثير اساسي، فاللاعبين يعني للامانة والكادر محتاجين دعم على فترة طويلة لحتى نقدر دائما نوصل لفترة كثير منيحة ونقدر نسعد الجماهير، وان شاء الله نحن بنكون عند حسن ظنكم وما بنقصر ان شاء الله. ان شاء الله. انتم بس شدوا لي حيلكم وراح ان شاء الله اوصلكم ان شاء الله. ان شاء الله الشباب رجال ان شاء الله باذن الله. شوي بس شوية صبر، هلا راح ارجع اعمل لكم البنى التحتية تبع الملاعب والفنادق الرياضية والاشياء هي. اكيد. ان شاء الله متبنية انا إن شاء الله، مع إن شاء الله. كذا دولة ايضا، الله راح يساهموا بالاستثمار بهذا القطاع بشكل جيد. ان شاء الله. وانتم ان شاء الله ما بينخاف عليكم، بس بدنا اسم قوي يرجع اكيد اكيد لسوريا. ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله سيادة الرئيس. يلا شباب. ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر. والله والنعم منكم. الله يسعدك. الله يسعدك. الله يبارك بيك سيادة الرئيس. احنا بنتشكرك كثير ونتمنى لك ايضا دائما نجاحات مقبله ان شاء الله، حتى توصل الفريق ان شاء الله لكاس العالم باذن الله. Gracias a ti, te deseo mucha suerte en el siguiente y mucho éxito hasta que llegas a la Copa del Mundo. Muchas gracias, pero todo el mérito es de los jugadores. هو بيقول لحضرتك يعني كل الشكر، بس هو المجهود للاعبين والفضل ليهم. ان شاء الله. هو المايسترو دائما على الثلثين الحمل. El maestro siempre tiene cargo. Hacemos lo que podemos para ayudarles, pero son ellos los que hacen el trabajo. احنا بنعمل اللي علينا، لكن الشغل هو اللي بيعملوه والفضل ليهم. Thank ان you. شاء الله تعالى. شكرا. شكرا لكم. شكرا.